لما كنت بالاستوديو عم جرب أوصف علاقتي وأنا راسم اللحن براسي لأكتب العلاقة المعقدة هي، إنه هي انتهت من كتر ما أنا عطيت. ف هيك ما بعرف شو خطر على بالي صورة الوردة يلي بنسقيها، فمن كتر ما نحن بنسقيها بتقوم بتموت، إذا بتسقي الوردة كتير بيموت. فهيك اجت على بالي مثل الصورة وجربت صيغة إنه يا وردة ماتت على إيدي من كتر السقي، كنت لاعب كذباتك مثل الطفل الشقي، كنت صلي لك كل ليلة كالعبد التقي، وانت يا حوا رميتيني بنار مثل إنه معقول. قمة بالتهكم السؤال، إنه انت يا حوا رميتيني بنار، إنه أنا اللي كنت إنه شايفك وردة وعم جرب أنصفك بكثر العطاء، مش جرب موتك، فليه عم تلوميني؟ أنا ما كان بدي أقتلك. فاللي هو بعلاقة ماتوا الطرفين، بس أنت مش عارف إنه أنت قتلت الطرفين بالعلاقة قد ما عطيت فيها.